Hey guys, what is up? Welcome back to my channel. النهارده انا هوريكم ازاي بعمل editing للإنستجرام pictures بتاعتي. اول حاجه عايزه اوريها لكم هو الفولدر اللي فيه كل الابس. انا بستخدم 3 ابس بس، بستخدم Lightroom و VSCO و Facetune 2. اوكي سو الصوره اول لما ببدا خالص بتبقى عامله كده، هي it's kind of dark، بحس ان في shadows كتير في الصور، الالوان مش باينه قوي. انا بحب الصوره تكون bright بس ما بحبش اعمل الاكسبوجر section. بدخل في الكونتراست، بحس ان الكونتراست ده بيضيع الديتيلز اللي في الصوره، فعشان كده بقلله شويه. كل حاجة لازم تكون بتتعمل بكميات صغيرة، عشان لو اتعملت بكميات كبيرة no matter what الصورة هتبان ان it's way too edited. So الكونتراست بقلله. الهايلايتس you can tell ان الصورة بتبقى bright في areas انا مش عايزاها تكون bright فيها. So بحب اقلل الهايلايتس عشان details تبان اكتر. دلوقتي اكتر حاجة فعلا بتعمل brightness للصورة هو الشادو section. I increase الشادوز. و as you can tell ده basically شال كتير من الشادوز اللي كانت عليا، فالصورة بانت instantly brighter كأن في نور أكتر في الأوضة and it looks natural. So بكتر الشادوز let's say around 27 كده 28. The whites actually بيخلي كل الألوان البيضاء اللي في الصورة تكون way too bright، فتاني بحس إن الديتيلز بتروح في الصورة، فactually أنا بحب أقلل الوايتس. أقللها كده. والبلاكس I increase it. The blacks when I increase it it's kind of gets brighter. So as you guys can tell I didn't mess خالص مع exposure، بس I messed with all the other options and the picture you can tell here the difference already. It's way brighter. اوكي ودلوقتي انا هدخل في الالوان. بالنسبه لي this is my favorite part. So ما بستخدمش الحته دي خالص. اول حته بدخل على طول في الميكس right here on the top right corner. وبعدين في الميكس usually بستخدم a few colors. So أول حاجة بدخل في الأصفر عشان أشيل كل ال yellow hues اللي موجودة عندي في الصورة. فالsaturation بس بقلله كده. وكمان بحب ادخل في الازرق اللي هو الازرق الغامق عشان اقلل البلو هيوز، عشان الصورة في الاخر تطلع more neutral. دلوقتي عشان الصورة دي انا لابسة فيها top purple و pink في الوان bright، حاسة ان بعد ما عملت الاديتس دي التوب kind of is not as vibrant anymore، فعشان كده انا هدخل في اللون البيربل واللون البينك وهزود الساتوريشن عليهم سنة بس 20. تاني كمان هزود الساتوريشن شوية. دلوقتي حاسه ان انا رجعت اللون شويه. اخر حاجه بحب اعملها ودي it's a really good tip، انا بحب اعملها في كل صوري especially ان دلوقتي احنا في in the winter and I'm not so tanned بس I still like to look tanned في صوري. بدخل على الاورنج وعند اللوميننس بقلله usually by around 12 or 13. so let's say هعمل الصورة دي ممكن اعمل فيها مثلا 19 كده and it still looks natural. So as you can see it makes me look a lot more tanned, and then لو التان بتاعي لسه مش باين قوي and I want it to be brighter بزود the saturation just a little bit. كده. So now you can tell الصورة بقت way brighter، شكلي بقى tanned اكتر والالوان بقت more neutral، فكده it matches مع الانستجرام ثيم بتاعي. في فيتشر تاني عايزه اوريه لكم على Lightroom كمان، ما بستخدمهوش قوي بصراحه بس for this picture ممكن استخدمه سنه، هو الجيومتري فيتشر. الجيومتري فيتشر دي basically لو الصوره مايله لورا سنه او مايله لقدام شويه ممكن تظبطوها عشان تكون more straight. فاول حاجه تدوسوا على constraint crop. constraint crop ده مهم عشان لما تظبطوا الصورة لقدام او لورا، لو ما عملتوش constraint crop هتلاقوا ان في on the sides هتلاقوا ان في two black lines كده موجودين where it fills المكان اللي فضى عشان انتوا غيرتوا البوزيشننج بتاع الصورة basically. اوكي so انا دلوقتي هدخل في الفيرتيكال وهظبط الجيومتري بتاع الصورة. This is enough.
ده ظبطها كده شويه ولسه شكلي natural، ما بانش كأن الصوره باظت قوي. ف as you can tell this is the before and after. amazing. تاني حاجة بعد Lightroom بدخل في Facetune too. Yes, I use Facetune. Yes, I love using Facetune and I'm pretty sure so do all of us. Everybody loves Facetune. I'm gonna show you guys how I use it. تاني كل حاجة in proportion. Make sure ان انتوا لما تستخدموا Facetune هو الاب دي بجد ماجيك، يعني ممكن تغيروا شكل وشكم، ممكن تغيروا تكونوا a whole different person، ممكن تعملوا الميك اب بتاعكم completely على Facetune. It's magic. بس I would recommend using it in very small quantities عشان لو استخدمتوها كتير هيبان، هتلاقوا ان الباك جراوند بتاعكم بدأ يدخل في جسمكم ومش عارفه، يعني هيبقى الصورة هيبقى شكلها غريب. So anyway هدخل في Facetune. دلوقتي انا عندي الصورة اللي احنا لسه عاملينها edit. هقول لكم انا عايزة اعمل modification لايه في الصورة دي. اول حاجة انا عندي baby hairs هنا طالعين، want to fix شويه الاندر ايز بتاعتي اخليها brighter or smoother. I might make my arm هنا a bit smaller. الحته دي I might make it a bit smaller عشان شكلها كبير شويه. بدخل على شعري هنا وبختار مش smooth، بختار smoother اللي هم دول الدبل and I go in and I just kind of smooth it out كده. So I just wipe basically like this. هتلاقوا ان هما خلاص يعني مش باينين قوي، بس الباك جراوند اللي ورايا دلوقتي بانت غريبه سنه عشان في حته blurred والباقي مش blurred قوي. فاللي انا بعمله is انا بدخل في بقيه الباك جراوند في حتت فيها مش كلها and I just basically tap. ففي الحته دي، في الحته اللي انا عملت blurring فيها دلوقتي I was kind of swiping عشان انا عايزاها تكون intense، عشان عايزه شعري ما يبانش. بس في الباقي هعمل tapping كده. As you can tell the background هي kind of أصلا already pixelated، عشان كده لازم أعمل blurring سنة لبقية الباكراوند عشان كله يبان كأنه blended and it doesn't look like it's edited. So as you can tell دلوقتي الباكراوند كلها بانت smooth خلاص، والشعر اللي فوق كمان راح. تاني step بعملها هي ال concealer. So what I'm gonna do is هدخل في ال retouch area هنا وبعدين you just slide للconceal. وده كمان you have to use it very sparingly، فاستخدمه بس tapping like very light tapping motion كده عشان ما يبانش كأنه intense and looks fake. So that's just what I'm doing. بعدين always بعد ما تعملوا شوية try to zoom out عشان تشوفوا شكله عامل ازاي. You can use البutton اللي هو تحت on the right ده عشان تشوفوا الصورة قبل كده كانت عاملة ازاي ودلوقتي بقت عاملة ازاي. Sometimes it's kind of easy to get carried away بالإفكت دي لو مش بتبصوا على ال before and after على طول. That's good بالنسبة لي. هعمل الناحية التانية شوية، الناحية التانية مش باينة قوي بس هعمل just a little bit هنا كده. بعدين آخر حاجة هعملها هو إن أنا أصغر the top part of my arm شوية. So I'm just gonna kind of zoom in on here. Tani, this I cannot emphasize enough how much you guys have to do it very sparingly because لو انتوا عملتوها كتير هتبدأوا تشوفوا ان الباكراوند بدأ يدخل فيكو and it's very obvious. So I do it very slightly. So what I'm gonna do is هستخدم ال resize section هنا. I'm gonna kind of pinch كده part that I want to be smaller. That's it. As you can tell, it made a bit of a difference. That looks better بالنسبة لي. Usually by now I wouldn't really have removed my pimples because sometimes I just keep them عشان الفلتر اللي بستخدمه في الاب اللي جاية usually بيعمل smoothing ل my face ولكل حاجة. بس انا هوريكم لو انتوا عايزين تشيلوا اي pimples اي حاجة، حتى you can remove حاجات من الباكراوند بتاعكم. بتروحوا في ال retouch area وبتدوسوا على heal دي you just kind of as you can see هنا أنا عندي pimple you just kind of swipe over it كده
and that's it. It's gone. Swipe over this one too and it's gone. بعد ما اخلص Facetune I'm just gonna go ahead and save it. وبعدين اخر اب بدخل عليها اسمها فيسكو. الاب دي انا بستخدم عليها الفلتر اللي بحطه على كل الصور اللي بنزلها على الانستجرام بتاعي. You can also use الاب دي عشان الفيديوز. انا بحب اعمل كده لما بحط انستجرام تي في فيديوز على الانستجرام بتاعي عشان بحب كل حاجه تكون يونيفورم وكل الثيم بتاعي يكون the same. So I go on Visco وهختار الصوره اللي احنا لسه عاملينها save من Facetune and I go on edit. هنا عندي كل الفيفوريتس للفلترز اللي انا بستخدمهم usually بس اكتر واحدة بستخدمها هي M5 دي. It can look a bit intense بس اللي انا بحب اعمله هو بقلله خالص ل maybe like 2.5 او 3. هو بيبقى very slight filter بس بحس ان هو بيخلي الصورة تكون smoother, بيخلي الالوان تكون more beige which I like because this is the theme that I'm going for right now. لو كان عندي theme مختلف على انستجرام كنت ممكن استخدم فلتر تاني. ساعات بعد ما بحط الفلتر بتاع M5 بحس ان لون بشرتي بقى kind of male towards the green side. So what I like to do then is I'll go in to the editing right here وهدخل على skin tone اقلله سنة. If I move it to the left بيخلي skin بتاعي more pink. If I move it to the right بيخلي skin بتاعي more olive toned. So I'm just gonna move it to the left سنة like maybe 0.7 and that is it. And then this picture is ready to upload on Instagram. والاب دي زي ما قلت كمان ممكن احط الفلتر نفس الفلتر اللي بحطه على الصور بتاعتي كمان ممكن احطه على فيديوز. Okay you guys, that is basically it. Thank you so much for watching and I'll see you later. Bye.